السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. اتكلمنا في الدرس اللي فات عن المساقط، وعرفنا ليه لازم نستخدم المساقط لما نيجي نرسم الخرائط، وعرفنا كمان ايه هي خطوط الطول وايه هي دوائر العرض. النهاردة هنتكلم على موضوع من أهم المواضيع في الجي اس، وهي نظم الإحداثيات المكانية. طيب في البداية خلينا ناخد مثال عشان نفهم الفكرة. لو أنا عندي 4 نقط عايز أوقعهم على محور الإكس والواي، فالنقطة الأولى الإكس هتكون ب8 والواي هتكون ب4. يبقى هاجي على محور الواي على النقطة الرابعة، وهطلع لحد ما أقابل الإكس اللي بتساوي 8، وهيبقى ده موقع النقطة الأولى عندي. لو جيت عند النقطة التانية عندي الإكس ب8 والواي ب8، يبقى هروح للنقطة رقم 8 وهطلع لحد ما أقابل الإكس اللي ب8، وهيبقى ده موقع النقطة التانية عندي. النقطة التالتة الإكس ب5 والواي ب8، يبقى هروح عند الواي ب8 والإكس ب5 وهطلع لحد ما يبقى ده موقع النقطة التالتة عندي. النقطة الرابعة الإكس ب5 والواي ب4، يبقى أروح عند الواي ب4 وأطلع ولحد ما أقابل الإكس ب5، يبقى ده موقع النقطة الرابعة عندي. النقط ديت أنا لو وصلتهم ببعض هيطلع عندي الشكل ده ليه مساحة. طيب النقطة الأولى والنقطة التانية في ما بينهم مسافة أقدر أقيسها. يبقى أنا هنا عندي إن شبكة الإحداثيات اللي بتتكون من مجموعة من خطوط الطول ودوائر العرض، أحدد المواقع على الخرائط وأقدر من خلالها إن أنا أقيس المسافات، وكمان أقدر من خلالها أحسب المساحات. طيب هل الموضوع بالبساطة ديت؟ لأ. لو جينا هنا للصورة اللي قدامنا ديت هلاقي عندي 3 نماذج للكرة الأرضية باختلاف المسقط. هنا الكرة الأرضية أنا كأني باصص عليها من قدام. هنا الكرة الأرضية مايلة شوية بحيث إن أنا شايف نقطة القطب الشمالي. هنا الكرة الأرضية أنا باصص عليها من فوق فشايف نقطة القطب الشمالي. لو جينا هنا اعتبرنا إن ده الخط الأزرق دوت هو خط جرينتش، والخط الأزرق المتقاطع عليه ده هي دايرة الاستواء، واخدنا المربع دوت. وجينا في النموذج دوت اعتبرنا الخط الأزرق ده برضو خط جرينتش، والدايرة المتقاطعة عليه دي هي دايرة الاستواء، وأخدنا نفس المربع اللي خدناه في النموذج اللي فات. ولو جينا هنا في النموذج ده اعتبرنا الدايرة الكبيرة الزرقاء دي هي دايرة الاستواء، والخط اللي بالأزرق ده هو خط جرينتش، وأخدنا نفس القطعة اللي خدناها من النموذجين اللي فاتوا. هل القطعة ديت بتساوي مساحتها القطعة ديت وبتتساوي مع مساحة القطعة ديت؟ أكيد لأ. هل المسافة دي بتساوي المسافة ديت بتساوي المسافة دي؟ أكيد لأ. يبقى هنا نستنتج من كده إن الإحداثيات بيحصل لها تشوهات نتيجة الإسقاط، وبيحصل عندي تشوه في المساحة وفي المسافة وفي الاتجاه. فمن هنا ظهرت الحاجة إن أنا يكون عندي نظام إحداثيات بيستخدم مسقط معين إن هو يعالج لي التشوهات اللي بتحصل نتيجة الإسقاط ديت. طيب عندي نظم الأحداثيات المكانية نوعين: نظم أحداثيات جغرافية ونظم أحداثيات مسقطة. نظم الأحداثيات الجغرافية هي الشبكة المرسومة على مجسم الكرة الأرضية اللي بتتكون من خطوط الطول ودوائر العرض، وبتتكتب الإحداثيات فيها بنظام الشماليات والشرقيات، يعني نورث وإيست، إن وإي. وفي النظام دوت الإحداثيات بتتكتب بالدرجات والدقايق والثواني. النظام ده بيتعامل مع الأرض على إنها كرة تمت الاستدارة. وفي النظام دوت المواقع بتتحدد عن طريق تقاطع خط الطول بدايرة العرض، وبيستخدم النظام دوت مع الخرائط صغيرة المقياس زي نظام المساحة الجيوديسي العالمي WGS 84. أما نظم الإحداثيات المسقطة فهي بتبقى عبارة عن شبكة مستوية مكونة من إحداثيات سينية وصادية X و Y، زي المثال اللي خدناه من شوية. في النظام دوت شبكة الإحداثيات عندي بقوم بإسقاطها على سطح مستوي، وفي الإسقاط دوت بيحصل عندي تشوهات سواء في المساحة أو الاتجاه أو المسافة. وفي النظام دوت بتتكتب الإحداثيات فيه بالكيلومتر أو بالمتر، وبيتم تحديد المواقع فيه بواسطة شبكة من الإحداثيات اللي هي الإكس والواي. النظام دوت بيستخدم مع الخرائط كبيرة المقياس، يعني اللي بتغطي مساحة صغيرة من الأرض،
زي نظام موركيتور المستعرض UTM. يعني في النظام الجغرافي لما باجي أحدد المواقع بحددها على أساس تقاطع خط الطول مع دايرة العرض. يعني المسافة ما بين خطوط الطول ودوائر العرض بتكون بالدرجات والدقائق والثواني، هي علشان النظام دوت بيتعامل مع الأرض على إنها كرة تمت الاستدارة. أما النظام المسقط فبيتعامل مع الأحداثيات على أساس إنها شبكة من الأحداثيات الإكس والواي أو السين والصاد، وإن المسافات ما بين خلايا الشبكة ديت بتكون بالمتر أو بالكيلومتر. مسقط موركيتور المستعرض هو المسقط الوحيد اللي بيحقق لي الاشتراطات التلاتة: المسافة الصحيحة والاتجاه الصحيح والمساحة الصحيحة. وهو من المساقط الأسطوانية. يعني إيه؟ يعني سطح الإسقاط عندي على شكل اسطوانة، وسمي بالمستعرض لأن اسطوانة الإسقاط بتوضع بشكل عرضي على مجسم الأرض. طيب لو جبت ورقة ولفتها على شكل اسطوانة وحطيت جواها مجسم الأرض، هلاقي عندي هنا إن الورقة الاسطوانية بتمس مجسم الأرض في خط طول معين. خط الطول دوت بيطلق عليه خط الطول الأوسط. وطبعا زي ما احنا عارفين إن خطوط الطول عددهم 360 خط طول، وخط الطول الرئيسي هو خط جرينتش ورقمه 0، وبيبدأ الترقيم من بعده إلى الشرق لحد خط طول 180، وإلى الغرب لحد خط طول 180 غربا. وإن خطوط الطول هي أنصاف دوائر عظمى بتصل بين نقطة القطب الشمالي ونقطة القطب الجنوبي، وكل خط طول بيمثل نص محيط دايرة عظمى، يعني نص محيط الأرض. محيط الأرض بيساوي 40,000 كيلومتر، معنى كده إن كل خط طول بيساوي 20,000 كيلومتر. في نموذج موركيتور المستعرض، لو اعتبرنا إن اسطوانة الإسقاط بتمس خط الطول جرينتش، فيبقى خط الطول دوت هو خط الطول الأوسط، وإن المنطقة المثالية اللي ما بيحصلش فيها تشوه لا في المساحة ولا في الاتجاه ولا في المسافة هي المنطقة الواقعة بين 3 درجات إلى الشرق من خط جرينتش و3 درجات إلى الغرب من خط جرينتش. يعني معنى كده المنطقة المثالية لرسم الخرائط هي في نطاق 6 درجات طولية. طيب يبقى أنا كده عندي كام منطقة أو كام زون حوالين العالم؟ زي ما احنا عارفين إن خطوط الطول عددهم 360 خط، فلو قسمتهم على الستة اللي هو النطاق بتاع كل منطقة هيطلع عندي 60. يبقى في حوالين العالم 60 منطقة أو 60 زون أقدر أرسم فيهم الخرايط. طب أنا لو عايز أرسم خريطة للعالم باستخدام المسقط دوت هعمل كده إزاي؟ في الأول هرسم في نطاق الست درجات الطولية اللي قدامي، وبعد ما أخلص رسم هلف مجسم الكرة الأرضية من تحت اللوحة لحد ما أجيب 6 درجات طولية تانيين وهرسم فيهم، ولما أخلصهم هنتقل للست درجات اللي بعديهم، وبكده أقدر أرسم خريطة للعالم يتحقق فيها الاشتراطات التلاتة: المسافة الصحيحة والاتجاه الصحيح والمساحة الصحيحة. طب ال60 منطقة دول اللي حول العالم بيبدأ ترتيبهم منين؟ يعني المنطقة رقم 1 أو زون رقم 1 مكانها فين؟ بيقول إن بيبدأ الترقيم من خط طول 180 غربا. يعني هاجي عند خط طول 180 غربا وهعد 6 درجات أو 6 خطوط طول، تبقى المنطقة الأولى بتقع ما بين خط طول 180 غربا لحد خط طول 174 غربا. والمنطقة اللي بعدها أو الزون اللي بعدها اللي هي الزون رقم 2 هتقع ما بين خط طول 174 غربا وهقل 6 درجات لحد خط طول 168 غربا. طب ليه غربا؟ عشان غرب خط جرينتش، عشان احنا دلوقتي غرب خط جرينتش. النطاق التالت الإسقاط بتاعه هيكون من خط طول 168 غربا لحد خط طول 162 غربا، وهيتقال عليه زون رقم 3. وهفضل ماشي بنفس التسلسل لحد ما أوصل للمنطقة اللي بتقع قبل خط جرينتش، دي هتبقى المنطقة رقم 30، وهتقع ما بين خط طول 6 غربا وجرينتش اللي هو 0. المنطقة اللي بعد خط جرينتش هزود على الترقيم بقى عادي، هتبقى المنطقة رقم 31 أو زون 31، وهتقع ما بين خط طول جرينتش اللي هو 0 وخط طول 6 شرقا. المنطقة اللي بعدها اللي هي زون 32 دي بتقع ما بين خط طول 6 شرقا و12 شرقا. المنطقة اللي بعدها اللي رقمها 33 أو زون 33 وبتمتد ما بين 12 شرقا وأزود عليهم الست درجات هيبقوا 18 شرقا، وهفضل برضو ماشي بنفس الترتيب لحد ما أوصل للخط اللي قبل خط طول 180 شرقا.
المنطقة ديت هتكون من خط طول 174 لحد 180 شرقا، وبيتقال عليها زون رقم 60. الخلاصة، علشان أرسم خريطة باستخدام برنامج GIS لازم أحدد له الإسقاط الأول ونظام الإحداثيات. فأنا عندي نظامين من الإحداثيات، نظام إحداثي جغرافي ونظام إحداثي مسقط. فالنظام الإحداثي الجغرافي ده بحدده لما أجي أرسم خريطة بتغطي مساحة كبيرة من الأرض، لأن النظام دوت بيعتمد إن الأرض كرة تامة الاستدارة، وبيكون الترقيم فيه بالدرجات والدقائق والثواني. أما النظام المسقط بختاره لما أجي أرسم مساحات صغيرة من الأرض، وده الترقيم فيه بيكون بالمتر أو الكيلومتر. النظام المسقط بيحقق لي المسافة والمساحة بشكل صحيح، عكس النظام الجغرافي. النظام الجغرافي بيتعامل بنظام إحداثيات هيئة المساحة العالمية الجيوديسية WGS 84. النظام المسقط بيتعامل بنموذج مركتر المستعرض UTM، وبعدين بختار الزون اللي هرسم فيها. كده نكون وصلنا لنهاية درسنا. أشوفكم في الدرس اللي جاي.